امشي امشي. تتقنص من الذين يشوفني أرنب أنا أوري. يلا نعم تفضلوا اسألوا. شكرا. يناقش الحوثيون في صنعاء مشروع إنشاء قطار معلق أو مترو. ما نوع القطار المتوقع منهم أن ينشؤوه؟ ما نوع الحشيش اللي بيتعاطى وسال القطار؟ بعدين يسموه القطار ايش؟ قطار معلق. معلق. ايوه معلق سير. شوف هو ما فيش اي اشكال ابدا ان يكون عندك مترو، مترو ونص، مترين بحسب ارتفاع السقف، لا مشكله ولا ضيره في هذا ابدا. بس انا الذي مستغرب منه انه ليش يعملوا لنا قدارات معانا سكك حديد موجوده ما استخدمناش من ايام الانتخابات، سكك الحديد والكهرباء النوويه، فليش التبذير هذا والدنيا متوفره وما يحتاج الا قسط من انه معلق. بيعملوا هذا المره معلق، مش عارف ليش علقوا، بس انا اتوقع انه في هدف لانه خلوه قدار معلق على اساس انه يعني يكون بعيد من العيال ما يلعبوا به وكذا ويقدروا يكنسوا تحته وكذا. مجرد بس ما تنزل الركاب ورجع علقوا وكذا يبقى مكوي، يبقى مكوي ولا يتعطف ولا اي حاجه. فلهذا عندهم حق في هذا الجانب، وايضا مش مستبعد يعني حاجه مش جديده، خصوصا محمد علي قال بيعمل صاروخ ويطلع على الفضاء ويتفكك طبقات الامازون. اما موضوع القدر سهل جدا، اذا طلع محمد علي على الفضاء واكل فول وتوكل. اما موضوع قدار ما قدر فالامر بسيط جدا. بعدها من الطبيعي انه يعملوا قدر معلق. تعرفوا حال الشوارع عندنا كيف مكسره محفره والمطبات والكذا، بدل ما يصلحوا الطرقات والكذا جت لهم فكره انهم يعلقوا القدر عشان يوفروا على انفسهم ما يصلحوش الشوارع. يعني لانه لو قدر في الشوارع حقنا بهذا الحال يعني حاله والله بيرجع يمشي ريجي، ما يقدر يمشي على الحفر هذا، ولا خصوصا ايام المطر يحمش له فوق الركاب وكذا، والله ما يوصل البيت وقدو في روماتيز وكذا، او يرجع ياخذ للتاكس قدار فوق تاكسي تعب عليه يعني زحمه. فلهذا من الطبيعي انهم يعني يعملوا قدر معلق، هذا المره قدر معلق والمره الثانيه قدر مع البيض، مره مع الجبن كذا، قدر عين خضر، قدر القناه، كل حاجه بتمشي معاهم. اهم شيء انهم بيفكروا. سؤال اخر. شكرا. الحوثيون يقومون بعرض عسكري في صنعاء ويستعرضون مروحية هليكوبتر، ما تعليقك على هذا الخبر؟ ايوه الحوثيين بيعملوا عرض عسكري ايش تتوقع منهم يعني؟ جماعه مسلحه بتعمل عرض عسكري، ايش تتوقع؟ يعملوا لك عروض رمضانيه ولا عروض تخفيضات ولا عروض مواد غذائيه ولا ملابس؟ ما فيش معهم الا هذا الحاجه، عروض. طبعا هذا حتى مش فكرتهم، هي فكره الايرانيين نفسهم. شوفوا ايران من افقر الشعوب وحالتهم حاله وعملتهم منهاره، $100 بنصف مليون تصرفها وسجون ومعتقلات، بس شوف العروض يعرضوا لك عروض هكذا. وهؤلاء نفس الشيء اخذوا التجربه والنسخه ثانيه عشان لأن الناس يقولوا لهم وين الرواتب، وين ما فيش وظائف، ما فيش عمل، ما فيش مصدر رزق، ما فيش. يقول لك بس كيف العروض؟ اسالك بالله. طيب تمام نريد ناكل نريد نعيش بس امانه اسالك بالله كيف العروض؟ ما فيش معهم الا العروض. لا طبيعي. اما بالنسبه للمروحيه اللي خرجت قالوا بدر راجم حلويات وشكليت ومدري ايش. احمد والله لو معهم طيران صدق انه بتشوفوا الشكليت والحلويات اللي يرجموا بها زي صاحبهم في بشار، حلويات في براميل بينزلها، بس قد ربي اخبار يعني خرج لهم هذا المدحله يعلم الله فان كان مدفونه. بعدين لو العروض بدنفع حق 70 كانت بدنفع العارضه الاول خاطركم.